مرحبا بكم أصدقائي في قناة الحديقة، حيث نأخذكم دائما في رحلة ممتعة داخل عالم الزراعة المنزلية. سنتحدث عن زهرة فاكهة الباشن فروت، وسنتعلم معا كيف نلقحها يدويا لنزيد من فرص إنتاج الثمار، خصوصا إذا كنا نزرعها في بيئة لا تحتوي على الكثير من الحشرات الملقحة. زهرة الباشن فروت هي من أجمل الأزهار التي قد تراها في حديقتك، ولكن جمالها وحده لا يكفي. لكي تتحول هذه الزهرة الرائعة إلى ثمرة لذيذة، تحتاج إلى عملية تلقيح، يتم فيها نقل حبوب اللقاح من الجزء الذكري إلى الجزء الأنثوي من الزهرة. تحتوي الزهرة على 5 أسدية، وهي الأجزاء الذكرية التي تحمل حبوب اللقاح، وعلى 3 مآبر كبيرة تشبه الملاعق، وهي الأجزاء الأنثوية. التلقيح يتم عندما تلامس حبوب اللقاح الموجودة في الأسدية هذه المآبر. كل ما نحتاج إليه هو فرشاة صغيرة ناعمة أو حتى قطن تنظيف الأذن. نبدأ أولا بجمع حبوب اللقاح من الأسدية عبر تمرير الفرشاة عليها بلطف، ثم نأخذ هذه الحبوب وننقلها برفق إلى قمم المآبر ال3، ونتأكد من أن القليل من اللقاح قد لامس كل واحدة منها. ويفضل القيام بهذه العملية في الصباح الباكر، عندما تكون الزهرة في أقصى مراحل تفتحها، أو على الأقل قبل غروب الشمس قبل أن تغلق الزهرة. تأكد أن الزهرة التي تقوم بتلقيحها مفتوحة بالكامل، لأن عمرها قصير وغالبا ما تكون جاهزة للتلقيح ليوم واحد فقط. ومع الانتظام في التلقيح اليدوي سترى خلال أسابيع قليلة بداية تكون الثمار. وهكذا نكون قد تعلمنا سويا طريقة التلقيح اليدوي لزهرة الباشن فروت خطوة بخطوة. إليك بعض النصائح العملية لتحفيز نبات الباشن فروت فاكهة العاطفة على التزهير بنجاح، خاصة في المناخات الدافئة مثل مصر. توفير ضوء الشمس الكافي. يحتاج النبات إلى 6 ساعات على الأقل من ضوء الشمس المباشر يومياً. قلة الإضاءة قد تؤدي إلى ضعف التزهير أو توقفه تماماً. اختيار التربة المناسبة. تربة الخصبة جيدة التصريف. يمكنك تحسين التربة بإضافة الكمبوست أو السماد العضوي لزيادة خصوبتها. الري المتوازن. يحتاج النبات إلى انتظام الري. يجب الحفاظ على رطوبة التربة دون إفراط. الري الزائد قد يسبب تعفن الجذور، بينما الجفاف قد يضعف النمو والتزهير. تقليم المنتظم. قم بتقليم النبات في أواخر الشتاء أو أوائل الربيع لإزالة الفروع الميتة وتحفيز النمو الجديد، مما يعزز التزهير. التسميد المناسب. استخدم سمادا متوازنا يحتوي على نسبة عالية من الفوسفور لتحفيز التزهير. تجنب الأسمدة الغنية بالنيتروجين لأنها تعزز النمو الخضري على حساب الأزهار. تشجيع التلقيح. إذا لاحظت قلة في عدد الحشرات الملقحة، يمكنك تلقيح الأزهار يدويا باستخدام فرشاة ناعمة لنقل حبوب اللقاح من السدات إلى الميسم. التحلي بالصبر. قد يستغرق النبات من 6 إلى 12 شهرا للوصول إلى مرحلة التزهير، خاصة إذا كان مزروعا من البذور. الصبر والاهتمام المستمر ضروريان لتحقيق نتائج جيدة. لا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم المهتمين بالزراعة.